To our channel وياكم من جديد. طبعا اليوم اخر يوم امتحانات الي، هي بعدها. So اليوم رحنا جبناها من المدرسة من وقت، يعني صارت مميزة وبيشوفوني طلعت من وقت، خذوني معاكم مدري شنو. جبناها وهسه احنا قاعدين بالمطعم، اجى الاكل، المقبلات وهي كلها مجانية، يعني سرنجي سرنجي. طبعا هذا كله ببلاش. هسه الراوي slay. ما انتم شايفين هذا كله بلاش. Okay، فاحنا هسه راح نبلش وياكم نذوق حبة حبة. يلا let's go لحد ما يجي الاكل. Guys، هسه انا bro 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 bro، ايوه، so هسه راح نجرب برغل احمر. انا اعرف انه البرغل اصفر مو باحمر، so يلا let's try. يلا 1 2 3. لا بس طعمة تمن طماطم، بس برغل مو تمن. 10 من 10. بس طبعا هسه انا راح اذوق الشوربة الصفراء، اختي ما عجبتها، ذاقتها قبلي ما عجبتها، so let's try. It's nice. شكلها jelly jelly ليمون ببهارات اوريجانو اعتقد، و this is macaroni. Wow، let's try the macaroni. تنبلع قبل. والله طيب. شوفوا نحن على شمندر، 6.5 من 10. Guys، طبعا المرقة بالطماطة معجون، بيها بصل وشوية خضار، طبعا حموضة مرة كويسة، يعني 10 من 10. Hey guys، هسه راح نبلش نذوق وياكم. طبعا هنا اكو مرقة حمرا باعوا ايه، فهسه راح نذوقها. طبعا هاي مال فدك. ريحتها مرة لذيذة ها. يا ريحتها طماطة بصل هيجي، فيلا نذوق. واحد فيها بصل مرقة هوا. يلا واحد اثنين ثلاثة، بسم الله بسم الله.